السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هانيين؟ اموركم مزيانه؟ كلشي بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتلقاكم هذا الفيديو بصحه جيده، احوال جيده، والحمد لله على كل حال. اول حاجه البنات، كي داير مع هاد الصهودات؟ هلكنا الصاد والحمد لله، الحمد لله على كل حال. هادشي اللي نقولو، ما عندنا ما نقولو من غير نقولو الحمد لله على ما عطا الله سبحانه وتعالى. يلا البنات، ان شاء الله اليوم بغيت ندير هذا كلاص ان شاء الله، وقلت نشاركو معكم. علاش لا؟ الواحد غايدير لهم يشاركوا مع الاخوات، خصوصا المبتدئات. حتى انا كنت وحده منهم، ما كنتش كنعرف شحال من حاجه، ولكن شويه بشويه ولينا كنتعلموا، ولينا كنعرفوا، والحمد لله. دابا كديري الحاجه بعينك مغمضين، يعني بحال بحال. كما استفدنا حنا كيستافدوا وحدين اخرين. المهم البنات، ان شاء الله اليوم عندي هنا نص لتر د الحليب، هو نص لتر د الحليب. عندي هنا واحد البواطه ديال ساشي ديال لاموس ديال فاني. عندي هنا جوج بيرليات. عندي هنايا باكي هذا فلون ديال كراميل. عندي هنا شويه، غناخذ منه غير شويه البنات ديال حليب مركز، اما 2 معالق اما 3 المعالق على حسب المهم على حسب الذوق ديالي انا. لان اي حاجه كتمشي على الذوق ديالك انتي. راه ممكن البنات نحيدو هادو نديرو غير المكونات، ممكن نحيدو هادو نديرو غير المكونات. سمعتوا البنات؟ راه كل واحد وسميتو، ولا ما عندكش كاع ممكن تحيدي حتى هادي وديري غير الحليب ولا موس. يعني راه انتي اللي كتحكمي في الحاجه، ماشي حنا اللي كنبغيو سميتو. المهم انتي كتحكمي في الحاجه، غير الحاجه ما حدك انتي كتكثري لها المكونات، وهي كتعطيك مذاق زوين وتتكون كيعطيك نتيجه زوينه. يلا البنات، ان شاء الله نبداو في هذا في طريقه التحضير. انا خدينا الاناء فاش غادي نخلط. انا خديت هذا البنات كيجي مزيان في الخدمه ديالو، عملي. غنكب فيه داك نص لتر الحليب. هانتوما كامل هذا الحليب كامل نص لتر ها هو. بعد ما ضفنا الحليب، دابا ان شاء الله نضيفوا بودره ديال لاموس او شونتي اللي كان، يا لاموس يا لا شونتي. دابا غنبداو العمليه ديال الضربه البنات. هاد العمليه هذه ضروري ديروها وما تحبسوش يديكم حتى تطلع لكم هذا لاموس ديالكم. من بعد ما ضربنا لاموس مع الحليب، دابا نضيفو ان شاء الله فلون النكهه ديال الكراميل، وغنضيف 2 علب ديال البيرلي. هادشي كامل كان عندي في الكونجيلاتور، داكشي علاش الخليط ديالكم دغيا غيطلع. يلا غنضربوا البنات هذا، غنضربوا الخليط مزيان وانا معكم. هانتوما البنات نخلط الخليط ديالي. هانتوما البنات من بعد ما خلطت الخليط كله، شوفوا تبارك الله، راه خصو اول حاجه البنات بالنسبه للكلاص ما عمركم تخليوه يقصح. هذا الخليط ديالو ما عمركم تخليوه يقصح، يعني خصو يكون شويه خفيف. هانتوما شوف كي داير، خصو يكون شويه خفيف وباش يجينا الكلاص ناعم ورطب. زعما هذا ملي كنقطعوه حتى في الماكله ديالته كيجينا من الملمس ديالته كيجينا زوين، يعني حتى يجينا بنين. بالنسبه للحليب نيسلي ما درتوش، لقيت الخليط حلو بزاف، يعني لانكم عارفين لاموس حلوه، الاخر دانون حلو، فلون حلو، ما كاينلاش نعاود نزيد الحلاوه. انا فضلت ما نديروش.
بالنسبه للبنات الكلاص تنقولوا الكلاص خص ضروري تكون فيه التقرميشه، واحد التقرميشه تكون في الداخل ديالو. داكشي علاش انا طحنت هنا ديال شويه كاوكاو، ها هو كاوكاو محمر ضفتو على الخليط ديالي. انا كيعجبني هذا الكاوكاو يعني فول السوداني. نحرك مزيان وغنضيف معاه واحد بسكوي ان شاء الله. هادشي اللي غندير في هذا الخليط وانا معكم. هانتوما البنات هنا هو البسكوي اللي استعملت، اي نوع ديال البسكوي بغيتو نتوما. انا غنضيفو على هذا الخليط. قلت لكم كلشي حلو هنا، ما يمكنش لينا نزيدو له الحلاوه. يلا البنات هانتوما هذا هو الخليط ديالي ديال الكلاص. ان شاء الله نتمنى تعجبكم طريقتي. هو ساهل، اللي زوين في الكلاص انه ساهل، دغيا في اخر لحظه عاد تجديه. يلا دابا نجيب المول. هنا جبت المول ديالي، لبست له بلاستيك غذائي سلوفان البنات. وهانتوما غنضيف عليه الخليط كله بهذه الطريقه هكا. يعني هذا كاوكاو وهذا بسكوي نحاول نوزعو شويه، لان ملي كيغيتكب غيتكب غير في جهه واحده. ونخليو حتى حاجه البنات، راه هادشي هاد الخير تبارك الله كيجي غزال. هانتوما هنا كيعطي لكم بحجم عائلي. هانتوما تبارك الله راه هو هامر. دابا غندير ليه السلوفان من الفوق ونحطو في الكونجيلاتور لمده 6 سوايع او ليله كامله. اللي عنده الوقت يخليه ليله كامله، اللي ما عندوش كيديروا في الصباح وكيحطوا الضيوف ديالو مع جهه الغداء. راه كيكون تبارك الله هو هذاك، لان المجمد راه كيجمد ماشي ديال الثلاجه، المجمد الاخر لانه هو اللي كيجمد كتر. يلا البنات ان شاء الله نتلاقاو في المرحله ديال الا جبناه ان شاء الله ملي تجمد. هانتوما البنات قلت كاع ما شاركت مع البنات بلي انني السلوفان درتو على 3 د المرات البنات، باش ما تجينيش ريحه الكلاص، ما تجينيش فيه ريحه الكونجيلاتور. يعني الكونجيلاتور راه كيكون فيه تبارك الله ما كتكونش فيه غير حاجه وحده. داكشي علاش ضروري تغلفوه مزيان. وبالنسبه للبسكوي اللي استعملت انا في هذا، عندي غير هذه بوحده اللي استعملت، يعني ماشي شي حاجه كثيره. ثاني حاجه البنات، انا بالنسبه ليا ملي كتكون عندي الوقت كنكون عندي هكا بحال دابا المقادير ديال الكلاص، كندير بكميه زايده. يعني كنقدر ندير حتى 3 4 ديال الانواع ديال الكلاص ونحطهم في الكونجيلاتور. وقت ما بغيتو ولا تشهيتو كنجبدو نستعملو، ولا حتى جا عندي شي حد كنستعملو كطبق اضافي مع الديسير، حتى هو كيعطي شكل وكيجي زوين راقي في الطبله. يلا البنات المهم حتى ان شاء الله بحول الله دوز 6 سوايع انا معكم. شكرا لكم دائما على المتابعه ديالكم وعلى الكومونتيرات ديالكم، وما تنساوش البنات لي جيم والكومونتيرات اللي كتصيفطوا ليا. كنقول لكم شكرا لكم بزاف عليها، والله العظيم لا كتفرحوني بهم، ربي اللي يشاهد. كتفرحوني بزاف بدوك الكومونتيرات الزوينين ديالكم. شكرا لكم جزيلا البنات. يلا ان شاء الله نتلاقاو من بعد 6 سوايع. هانتوما البنات قلت كاع ما شاركت مع البنات بلي انني السلوفان درتو على 3 د المرات البنات، باش ما تجينيش ريحه الكلاص، ما تجينيش فيه ريحه الكونجيلاتور. يعني الكونجيلاتور راه كيكون فيه تبارك الله ما كتكونش فيه غير حاجه وحده. داكشي علاش ضروري تغلفوه مزيان. وبالنسبه للبسكوي اللي استعملت انا في هذا، عندي غير هذه بوحده اللي استعملت، يعني ماشي شي حاجه كثيره. ثاني حاجه البنات، انا بالنسبه ليا ملي كتكون عندي الوقت كنكون عندي هكا بحال دابا المقادير ديال الكلاص، كندير بكميه زايده. يعني كنقدر ندير حتى 3 4 ديال الانواع ديال الكلاص ونحطهم في الكونجيلاتور. وقت ما بغيتو ولا تشهيتو كنجبدو نستعملو، ولا حتى جا عندي شي حد كنستعملو كطبق اضافي مع الديسير، حتى هو كيعطي شكل وكيجي زوين راقي في الطبله. يلا البنات
المهم حتى ان شاء الله بحول الله دوز 6 السوايع انا معكم. شكرا لكم دائما على المتابعه ديالكم وعلى الكومونتيرات ديالكم، وما تنساوش البنات لي جيم والكومونتيرات اللي كتصيفطوا ليا. كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف عليها، والله العظيم الا كتفرحوني بهم، ربي اللي يشاهد. كتفرحوني بزاف بزاف بدوك الكومونتيرات الزوينين ديالكم. شكرا لكم جزيلا البنات. يلا ان شاء الله نتلاقاو من بعد 6 السوايع. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ هانيين؟ انا من بعد ما قلت لكم نخلي 6 السوايع، انا البنات دابا جبدتو ان شاء الله. نحيد لي هذا البلاستيك، نحيد لي هذا البلاستيك الغذائي اللي كنت دايره ليه باش نشاركو جميع التفاصيل. بطبيعه الحال ملي كتحيديه من الكونجيلاتور ضروري البنات ديروا ليه هكا، لان خص حيت هو تيكون كلاص يعني باقي قاصح. شوفوا ها نتوما، شوفوا البنات غير الملمس ديالو كي داير، شوفوا ما شاء الله غزال. شكون فيكم البنات اللي كيعجبها المذاق ديال الكاوكاو، يعني الفول السوداني؟ انا كيعجبني المذاق ديالو. هانتوما بسهوله تحيد، باش تكونوا عارفين بلي انه بسهوله كيتحيد. يلا البنات انا نقلبوا في الطبسيل وانتم معايا صافي. هانتوما البنات من بعد ما قلبتو شوف كي جاني من التحت، راه هانتوما ها حيت علاش درنا هذه في الاول؟ درناها باش يخرج لنا هاد الواجهه ديالته تكون بحال هكا. غير قلبتها وعطاني هذا الديكور هذا، او حتى هو تيجي جميل. وغنضيف واحد الحاجه البنات، هو انه غنضيف عليه انا كاوكاو. انا كيعجبني كاوكاو، غنضيف عليه كاوكاو بهذه الطريقه هكا. المهم يا البنات كنتمنى تجربوه، وراه كيجي هذا بارد ومنعش وكيشهي ما شاء الله. هانتوما ما نكثرش كاوكاو فيه من الفوق. دابا غندير ليه واحد الاضافه واحده اخرى بحول الله، انا غنجيبها لكم ونشاركها معكم. تصدقوني البنات الذوق ديال الكاوكاو كيجي رائع مع فيه. سمعتونا البنات؟ يلا هنا انتم معايا. انتم البنات كندير هنا كراميل، اي نوع ديال الكراميل كتفضلوا بطبيعه الحال. انا عندي هذا جاهز ودرتو فيه. شوفوا البنات المنظر ديالو كيجي زوين وكيشهي، ونتمنى تجربوه وتردوا عليه في الكومونتيرات ديالكم. هانتوما البنات هنا قطع معكم واحد المورصو باش تشوفوا كي تيجي. هانتوما شوف كيجي زوين البنات، كيجي رائع، كيجي بحال شي كيكه. يلا نجيب الكوير راني معكم.